عدنا والعود احمد وصلوا على رسول الله. المهم رانا وصلنا القل خاوتي، دوكا شوية ونكمل لكم التصوير كي نوصلوا للقل في ال centre-ville، يمكن نحبسوا ونصور لكم شوية ونعطيكم معلومات جديدة، لانه احنا رانا في شهر سبتمبر 2023. اليوم شحال رانا خاوتي؟ لا قابط اليوم الخميس وقيل 21 سبتمبر. المهم خاطر بعد على بالي بلي بزاف كي ندير الفيديو كاين بزاف يقول لي علاش ما عيطتليش وعلاش ما قلتليش، الله غالب سمحوا لنا خاوتنا. المهم صلوا على رسول الله، الدخلة زينة وراكم تعرفوا القل، قل شابه ورانا طالعين تاع منار. المهم الشبوب والهبوب صلوا عليه، وكي نوصلوا بلايص زينين نكمل لكم التصوير. زيد اضرب الله يدعم خويا جدك، ما تقولش غير تفرج، صلي عليه.